كل شوي بيطلع لي فيديوهات لناس عم بيقولوا يا جماعة انتوا الفرحانين لسوريا بكرة رح تندموا، انتوا ناس محدودين التفكير وبكرة رح تشوفوا شو رح يصير ورح تندموا على الذي مضى. بس ملاحظة او سؤال صغير، شو رح يصير اكتر من اللي صار؟ اذا رئيس دولة رمى براميل على شعبه اطفال ونساء، اذا رئيس دولة نزل كيماوي على شعبه وقتل الأطفال، إذا رئيس دولة أحياء سكنية بحالها نزلها على الأرض لناس إلها علاقة وما لها علاقة. أنا شفت بعيني، ما حدا قال لي. أنا مرة كنت واقفة بشارع بغداد شفت الطيارة هي عم ترمي البراميل على جوبر. جوبر هو منطقة يعني حي من أحياء دمشق، على الأرض كله. يعني رزق العالم وتعب العالم ومأوى العالم صار على الأرض، ولا في تعويض ولا في شيء، ما في شيء، لأنه البني آدم ما له قيمة عنده. هن عبيد. مو هلا هن كانوا يقولوا مزرعة الأسد، هي مش مزرعة، لأنه أنت لو عندك حيوان أليف أو حيوان غير أليف فأنت بتدير بالك عليه وبتحن عليه. لا، هو كان عبيد، مبدأ العبيد. عرفتوا علي كيف؟ يعني شو بده يصير أكتر من اللي صار؟ إذا نص الشعب تهجر بالملاجئ، ولا اللي أكلوا البحر، اللي بلعوا البحر، ولا بالمخيمات، ولا اللي مات، ولا اللي تنيل، والباقي بالسجون، واللي ضل هذا المحظوظ وصاحب الحظ السعيد واللي ضل ببيته وبيته ما انهد، فرضا بيته ما انهد طبعا ولا بيعوضوهم بشي، راتب الموظف صار بالأخير $10. يعني شو بده يصير أكتر من اللي صار؟ وطبعا لا في كهرباء ولا في تدفئة ولا في شي بسبب عقوبات قيصر. عقوبات قيصر ليش؟ لأنه هو قتل شعبه. مين اللي تعاقب؟ الشعب. يعني الشعب أكلها بكل الأحوال. فشو بده يصير أكتر من اللي صار يا جماعة؟ شو في مجال يصير؟ طب أنت اللي عم تحكي عن هيك، شفت مقاطع سجن الصيدنايا؟ شفت المكبس البشري اللي كانوا يكبسوا فيه الجثث؟ أنت بتعرف إنه هن بالأخير صاروا يخطفوا العالم ويتاجروا بالأعضاء؟ أنتوا بتعرفوا إنه هن أكبر تجار مخدرات بالمنطقة؟ شو بده يصير أكتر من اللي صار؟ شو معه مجال يصير أكتر من اللي صار؟ خلوهم يفرحوا بإنجازهم، وإن شاء الله الأيام التانية أحسن. ما في شي رح يكون بيوم رح يطمع فيها أصلا هو بايعها ومطمع فيها الشرق والغرب والجنوب وكل العالم. أكيد بدهم وقتهم ليدافعوا عن حالهم، يبنوا بلدهم. عطوهم فرصة يتنفسوا، عطوهم فرصة يفرحوا، لا تخربوا فرحتهم إن شاء الله.